بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم، أنت الحي وأنا الميت. يا حنان يا منان، أنت الحي وأنا الميت. يا مقيل يا منيل، أنت الحي وأنا الميت. يا ظاهر يا باطن، أنت الحي وأنا الميت. يا منيع يا سميع، أنت الحي وأنا الميت. يا حليم يا كريم، أنت الحي وأنا الميت. يا جليل يا جميل، أنت الحي وأنا الميت. يا هادي يا بادي، أنت الحي وأنا الميت. يا حكيم يا قديم، أنت الحي وأنا الميت. يا طاهر يا مطهر، أنت الحي وأنا الميت. يا كبير يا متكبر، أنت الحي وأنا الميت. يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، ويحيي الأرض بعد موتها، وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء، تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا، وآية منك وارزقنا، وأنت خير الرازقين. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري، واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم.
والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا علي يا عظيم أنت الحي وأنا الميت، يا حنان يا منان أنت الحي وأنا الميت، يا مقيل يا منيل أنت الحي وأنا الميت، يا ظاهر يا باطن أنت الحي وأنا الميت، يا منيع يا سميع أنت الحي وأنا الميت، يا حليم يا كريم أنت الحي وأنا الميت، يا جليل يا جميل أنت الحي وأنا الميت، يا هادي يا بادي أنت الحي وأنا الميت، يا حكيم يا قديم أنت الحي وأنا الميت، يا طاهر يا مطهر أنت الحي وأنا الميت، يا كبير يا متكبر أنت الحي وأنا الميت، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني.
لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا علي يا عظيم أنت الحي وأنا الميت. يا حنان يا منان أنت الحي وأنا الميت. يا مقيل يا منيل أنت الحي وأنا الميت. يا ظاهر يا باطن أنت الحي وأنا الميت. يا منيع يا سميع أنت الحي وأنا الميت. يا حليم يا كريم أنت الحي وأنا الميت. يا جليل يا جميل أنت الحي وأنا الميت. يا هادي يا بادي أنت الحي وأنا الميت. يا حكيم يا قديم أنت الحي وأنا الميت. يا طاهر يا مطهر أنت الحي وأنا الميت. يا كبير يا متكبر أنت الحي وأنا الميت. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.